يلا مشي لك وش مؤخر مشي له يا ما عليه زين ما عليه مؤخر صح زين ميسي ولا رونالدو؟ ميسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة من جلسات سافي وهي الحلقة الرابعة. بس اليوم حلقة غير، اليوم الحلقة باللغة العربية. بس حلقة ليش عزيزة علي؟ لأن الضيف اليوم عمار الشيخ. عمار الشيخ هو عزيز علي وايد وصديقي من 15 سنة من الصف الأول. عمار شلونك اليوم؟ الحمد لله بخير الله يسلمك. واول شيء اشكركم على القعده الحلوه. اول شيء انا صدق يمكن اول حلقه بالعربي، ولكن حق اي شخص يستمتع باللغه العربيه ان شاء الله اليوم بتستفيد وبتسمع قصه حلوه وان شاء الله تطلع باكثر فائده ممكن ان شاء الله من الفيديو. زين عمار، عرف عن نفسك، قل لهم من عمار الشيخ. عمار الشيخ عمري 21 سنه، عاشق للاعلام، بتخصصاته بمجالاته. وايد احب اجرب، احب التحديات، ما احب اخسر يمكن شيء سلبي فيني، ولكن بعد نفس الوقت معطيني طاقه ايجابيه ان انا خلاص لازم اتحدى نفسي ما اتحدى الناس اللي فوقي. فابتديت وانا صغير ودشيت في عالم الاعلام اكثر لين وصلت اللي انا فيه الحين الحمد لله. بدايتي كانت تقريبا في عمر كان صغير يعني. يمكن كان المؤثر العود لي اللي هو اهلي والناس اللي حولي، طبيعه المجتمع اللي كان حولي. كنت عايش في طبيعه ومجتمع اكبر مني عقليا منطقيا حتى في التصرفات. فكنت دائما اخذ منهم تصرفاتهم اسلوبهم. فكان مثلا الشخص اللي مثلا كنت اشوفه مثلا طيار فنان، كنت احاول ان انا اصير مثله. او مثلا شخص يتكلم مثلا بلباقه وبطريقه حلوه، فكنت انا احاول ان انا اقلده، اصيد البادي لانجوج ماله، اصيد طريقه الكلام. فبالتالي لاحظت ان انا في سن صغير طفت اللي معاي في العمر، فصاروا حتى ربعي ناس كبار، حتى الناس اللي حوالي كبار شوي في العقليه. فابتديت في هاي المجال ان انا ابتديت اجرب كل شيء. طبعا اهلي اثروا فيني بشكل جدا كبير، انهم كانوا يدخلوني في كل شيء، لان في النهايه انت ياهل يعني انت صغير، فالطفل ما يعرف شنو توجهه من يوم هو صغير. فدور الام والابو هني انهم يدخلونه في كل مكان عشان يشوفون يطورون فيه موهبه ويشوفون وين الموهبه اللي ممكن هو يعطي فيها في المستقبل. فبالتالي لاحظوا بيننا ان لا، عمار شوي في جانب القياده، جانب الالقاء، جانب يعني شوي نشط. ما احب ان انا اقعد على الكمبيوتر او على الايباد او على هاي الاشياء مثل الناس اللي كبر يعني. فبالتالي استمريت في هالمجال ووصلت فيه. حلو زين، ما قلت لي لاهلي ليش اعلام بالذات؟ ليش الاعلام؟ لانه مجال يدش في كل المجالات. يعني مجال يدش في البزنس، يدش في التسويق، يدش في الطب، يدش في الهندسه، يدش في الطيران، يدش في اي مجال في مخك. واذا ما وظفت مجالك في الاعلام او ما وظفت الاعلام في مجالك، انت شنك ما سبقت حق روحك. فالاعلام قاعد يدش في كل شيء، والاعلام مو بشغله بس ان هي يوم من الايام بيكون مكاني انا روبوت. يعني خلينا نقول على سبيل المثال ممكن يوم من الايام من الهندسه من التكنولوجيا ممكن يكون بدال المهندس روبوت، بس الاعلام لا، في ابداع، في قيمه، في منطق، في اشياء تبتديها من الصفر. كل يوم الاعلام يتجدد. وانا مثل ما قلت لك ما احب ان انا اقعد، فمجالي هو حركي ابداعي، لازم تكون كرياتيف اكثر. فهاي السبب يعني عود ان انا احب الاعلام، لانه مجال مو كل من يقدر يدشه، مجال حق المبدعين. حلو انت قلت جمله اخر شيء، مجال مو كل من يقدر يدشه. صح. زين انا بقول لك الحين، هل الاعلام هل صناعه المحتوى للجميع؟ في كل شيء في العالم في محتوى. يعني اللي يصنع كرسي محتوى انه هو يعرف يتعامل مع الخشب. كل من عنده محتوى، لكن انت شلون تقدر توظفه عن طريق الاعلام. الكل يقدر يسوي محتوى، بس الميزه ان انت شلون تطلع بطريقه مميزه. الكل يعرف يتحكى، الكل يعرف مثلا كم شخص طبيب عندنا، بس كم شخص بيتكلم عن الكوانه بطريقه يجذبك انت فيها. فالمحتوى في النهايه هو خلينا نقول شيء متوفر، ولكنه اللي بيتميز فيه هو الشخص اللي بينجح. فالمحتوى متوفر في كل، يعني الكل يقدر يسوي محتوى اكيد. حلو عجبني كلامك وايد. انزين مع النقطه الجايه اللي انا بسالك عن سؤال معين،
شنو مشكلة واجهتك في مسيرتك؟ مشاكل وايد مشاكل واجهتني أمانة. يمكن أكثر مشكلة واجهتني مشكلة غريبة شوي، مشكلة العمر. يعني ساعات أنت شكلك أو عمرك ما يخليك إن أنت تدش أماكن وايد يعني شو أقول لك متطورة أكثر. يعني أنا مرة فكرت إن أنا أفتح لي شركة وجهزت أموري وجهزت الناس اللي حوالي وجهزت، لكن ما أقدر أفتح لي سجل. كنت تحت مثلا 18 سنة وأنت مع نفسك تقول لا أنا للحين مو جاهز. فالعمر يعني وايد أثر، خاصة مجتمعنا شوي من عقب ما يعرف عمرك يعني بطريقة غير مباشرة ساعات يتصرف معاك بعمر صغير. فهاي مشكلة عودة واجهتني أمانة في العمر. الشيء الثاني مشاكل إن أنا أحس إن أنا للحين مو جاهز. شو قصدك؟ يعني ساعات تجيني فرص وهاي الفرص وايد ممتازة حق عمري، ولكن إذا أقبلها أنا غلطان، لأن أحس روحي إن أنا إذا خذيت الفرصة بس ما أثبت روحي أنا كنا هني حارق الكرت اللي عندي، حارق الفرصة اللي عندي يعني. فكنت أخذ أكثر من فرصة اللي ما تتفوت فيه فلوس، فيه مثلا شغل عقب الناس بيعرفوني أكثر، بيعرفون من عمار الشيخ التعب كل اللي عندك إياه بالطاعة. عقب ما أخذ الفرصة شوف إنه لا ستوب، وايد صعب اللي قاعد تسويه. أنت للحين ما وصلت حق الليفل، ما عندك الليفل مثلا في الانجليزي هالكثر، ما عندك الليفل في التصوير هالكثر، ما عندك المعدات، ما عندك ذي، ما حتى لو ما اعطوك اياها يمكن ما تعرف تستخدم المعدات. فعلى سبيل المثال لازم تحاول وتتعلم بروحك. ما حد مثلا بيقول لك صور عمارتي، لا انت روح وصورها وابدع في الصورة شوي، غير فيها وراو مرة ثانية. عقب شوي المشاكل ابتدت تقل، ولكن المشكلة تكون اكبر. يعني كانت المشكلة مثلا عندي أنا شلون أستغل الفرصة، شلون لا والله هاي الفرصة صعبة ولا لا. المشكلة يعني كانت صغيرة ولكن تأثيرها عود. عقب المستقبل خلاص تجيك مسؤوليات أكبر. هاي المسؤوليات تخليك إن أنت إذا اخترت يمين بتنقص في يسار، إذا اخترت يسار بتنقص في يمين. فأنت لازم تكون كشخص إعلامي، كشخص في أي مجال لازم تعرف تتخذ قرار شلون. فهاي أمانة مشكلة واجهتني بشكل عود فترة معينة، لكن تعديتها يعني صدق. فترة كانت فترة حلوة. تعديتها. شلون تعديتها؟ تعديتها إن أنا كنت أفشل، يعني أجرب الشيء وأفشل. يعني في النهاية النجاح مو هو الفائدة، الفوز إن أنت تصير الأول مو هو الفائدة. بس فمن شيء دائما أقول لك أنت خليك إذا أنت كنت أذكى واحد في الجروب اللي أنت حواليك، أو مثلا الخمسة اللي حواليك، إذا أنت كنت أذكى واحد حاول تغير جروبك. ليش يعني؟ لأن إذا أنت قعدت بين مثلا مليونيرية أنت بتصير مليونير يوم من الأيام، لأن تفكيرهم المنطق، الحياة، الطبيعة، فلوسهم شلون يصرفونها، شلون حياتهم شلون هي مشغولة. أنت هني خلاص بتشوف إنه حياتهم أحلى، في نتيجة حلوة. فأنت تسأل نفسك كأنك أنت الأخير. الحين بنرجع مرة ثانية كأنك أنت الأخير، تقول ليش هو مليونير؟ هو كان نفسي قبل 5 سنين، هو كان نفسي مثلا عنده مثلا كورولا سيارات، بس شلون مثلا الحين صار عنده روز رايز؟ ليش شلون سوى؟ ليش وقت هاللون ثمين؟ عقب ما تعرف شيء ترسم لك خطة، ترسم لك وجه. فأنا حاولت إن أنا أغير الناس اللي حوالي، مو إن أنا أهدهم، أقسمهم. هذا جانب الشغل، هذا جانب الرابع الوناسة. حتى في الوناسة أستفيد منهم، مثلا هاي شو محبوب لصبي. فاليوم بالتالي صار لي خلص تلقائيا خذت الميزة من هاي الشخص، وعدت مشكلة لما وصلت للشخصية والاسم اللي يعني أفضل شخصية من عمار الشيخ. زين، لما الحين الناس وايد ناس من عمر 18 سنة يتكلمون يقولون أنا أحب أريد أتخصص في الجامعة وأتعلم منه وايد عشان بعدين عقب الجامعة أقدر أطبق الشيء على أرض الواقع. أنت الحين بسألك، أنت الحين طالب علم، أغلب الشغل يكون برا الجامعة، أو خلينا نقول الشغل يكون يدوي. أنا بسألك سؤال، ألا وهو هل المناهج الدراسية فادتك أكثر أو الشغل على أرض الواقع؟ هاي السؤال أحس الحين أي حد قاعد يسمعنا قاعد يقول أحس هاي البورتة لازم تطرش حق أي شخص يقول لك الجانب الأكاديمي أو الدراسة أهم من التجربة. أمك، أخوك، أي حد تحس إنه قاعد يغلبك في الجانب طرش له هاي البورت. الجانب الأكاديمي هو مكمل قبل
قبل انا اقدر اقول لك الشهاده والمعدل والامور كلها ذي وايد مهمه صحيح 100%، ولكنها خلاص حاجه تتطور. اليوم ترى ما حد اليوم السي في ما صار وايد مهم. اليوم الشخص او صاحب الشركه بيقول لك روني شنو انت قاعد تسوي؟ انا ما يهمني انت اشتغلت مع مين ولا سويت شنو، انا ابي شغلي شلون يخلص احسن صوره بابداع بكرياتيف بطريقه شبابيه، شلون نطلع الشركه شلون نطورها. فبشكل عام هي مساله اكاديمي او عملي، هذا الشيء يكمل ذي الشيء وهذا الشيء يكمل ذي الشيء. فالشخص اللي يقول لك لا انا بس بشتغل وما بدرس، غلط. خلينا نقول لو بنقولها كنسبه 70% عملي و30% اكاديمي. صدق صدق الرقم اللي كنت حاطه ببالي بالضبط نفسه 100%. زين. قلت لي المستقبل نعم. ما راقب 10 سنين وينه؟ ايش تشوف؟ صعب اجاوبك. انا وايد اسال هاي السؤال، بس احس صعب ان احيانا اقرر لان حياتي تتطور. ولكن لو الحين بقول لك احس ان ابى ادش في رياده الاعمال اكثر، ابى ادش في البزنس اكثر. يعني انا الحين جانب التسويق هو جانب عود، خلينا نقول يمثل اي شركه 75% من اللي يعني الفلوس اللي تطلعها الشركه هي كلها تنقط في التسويق، وانا عندي هاي الجانب. فاحس انه ممكن ان انا ابدع في جانب ان انا افتح لي بزنس او في شوب او غيره. زين، عشان نختم الفقرة الأسئلة العامة بيكون آخر سؤال. نصيحة تمنيت إنك سمعتها من قبل؟ توهقت السؤال؟ لا بس قاعد ارتب في مخي ان ما في شيء يسمونه فواتك القطار. يعني دائما اي شخص في عمره يحس انه انا الحين مثلا في عمر 18، عمر الزهور، عمر اللي انا بستانس بروح انا حركي فبسوي كل شيء. بعدين مثلا لو ما سوى شيء يقول مثلا فاتني هالعمر، فاتني مر شنو. هو صح فاتك، لازم تستغله صح، ولكنه وايد قصص. كنتاكي صار مليونير وهو عمره 60 سنه. 60 سنة؟ يس 60 سنه. وايد ناس ايلون ماسك بعد الاربعينات تقريبا. فالحين انا رجل في العالم. فبالتالي ما في شيء اسمه فواتك القطار، في شيء يسمونه ان انت استغليت وقتك. بس استغل وقتك وانسى هاي المقولة. بهالسؤال اختم مقابلتنا مع عمار الشيخ. عمار، عندك كلمة حق الناس اللي قاعد يتابعونا، بالذات الفئة اللي هي الشباب اللي قاعد يطمحون حق شيء بس مو عارفين شلون يروحون له؟ ايا كان عمرك، ما بتفهم ولا بتعرف ولا شيء الا اذا جربت. نقطة. في النهاية هي عبارة عن خطوة جديدة. هاي الخطوة تجرب فيها، تفتح لك بزنس، تاخذ كاميرا، تصور، تلقي، ترسم، ايا كان مجال سخيف بتحسه سخيف جربه بتحس انه هو حلو. فلا اقدر اقول لك اياه ان حاول تبتدي، تجرب، تنطلق. هاي العمر الذهبي، خلينا نقول من 18 سنة ل 29. هاي العمر انت عندك ما عندك مسؤوليات، عندك الوقت، عندك كل شيء في حياتك. فحاول ان انت تجرب وتنطلق، وحتى لو الشيء فشلت فيه تحس انه لا انا استحي ما اسوي شيء مره ثانيه، جرب وعيش مره ثانيه. فان شاء الله استانستوا بس في المقابله وكانت خفيفه عليكم ان شاء الله. يعني زين، ومشكلة على الاستضافه. حبيبي حاضرين لك والله حبيبي. شكرا. بقول لك احنا نستانس ان انت معنا والله، دائما نستانس ان تكون معاي في كل شيء. دائما موجود يا ابو ابراهيم. زين، كتبوا لنا في الكومنت من الشخص اللي تبون نستضيف الحلقه الجايه من جلسات سوبي. مع السلامه.